للرحمة والتسامح، وترك للعنف والتناطح، وتعزيز للحوار والتناغم، ونهي عن الصراع والتصادم. هذا مجمل إتحاف الخلف باعتقاد السلف، سلفنا الصالح رضوان الله عليهم ورحمته جل وعلا عليهم، وهو أسلم وأعلم وأحكم. يا أيها الرجل المريد نجاته، اسمع مقالة ناصح معواني، كن في أمورك كلها متمسكا بالوحي لا بزخارف الهذيان، واتبع كتاب الله والسنن التي جاءت عن المبعوث بالفرقان، والمسلم الحق شعاره ودثاره، فما لي إلا شرعة الحق شرعة، وما لي إلا مذهب الحق مذهب. وإذا عزمت وإذا عرفت فالزم، وكل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداع من خلف، وخير الأمور السالفات على الهدى، وشر الأمور المحدثات البدائع. نسأل الله أن يحيينا على الاعتقاد الصحيح، ويميتنا على المنهج الحق الصريح، وأن يرزقنا صحيح الاعتقاد، ويسلك بنا سبيل الرشاد، إنه جواد كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلك